اهلا تمام، انت كيف حالك؟ ماشي الحال. لا صعب كثير اليوم اطلع. اليوم بالنسبة لي يوم مميز كثير. بالضبط. طبعا عيد ميلاد مرتي كبير ها؟ مجهزة مفاجأة كثير نفسها تشوفها. ولها زمان نفسها بهاي الهدية صراحة. طيب ماشي okay، ان شاء الله بنشوفك بكره وبخبرك كل شيء بصير. okay. سهى؟ سهى؟ نعم. وينك؟ عم بجري مش فاضية. تعالي شوي. ضروري؟ كثير ضروري. يلا حبيبتي تعالي. سهى. كيف حالك؟ صار لي من الصبح بوجهك هلا تذكرت تسألني كيف حالك؟ ليش بتحبي دائما تنكدي علي؟ ليش بتحبي دائما تنكدي علي، ها؟ عشان كل يوم تضربني مبدأ. أنا اتجوز سهى، زبطي حالك يا سهى. أنا من فراغ بضربك؟ أنا من فراغ بضربك؟ وطي صوتك لما تحكي أنت وطي صوتك بس تحكي معي. طيب ناسي اليوم في شيء مميز. ايش في؟ شيء كثير حلو. اليوم مميز إلي وإلك ولأولادك. ولإلنا كلياتنا كعائلة. استنى شوي استنى. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Suha. Happy birthday to you. استنى علي، استنى علي لطفي لحالنا. انبسطتي حبيبتي؟ هيك كده. طيب شو كمان؟ شو كمان؟ طب استني شوي، حبة حبة علي. هذا يحكي لنا انت الاولاد ولا لا؟ وينتهم؟ طيب ماشي، جايب لك هدية كثير كثير انت نفسك فيها. شو هي؟ تتذكري من قبل سنة لما طلبتي مني وكنا بالسوق، طلبتيها مني بس ما كان معي مصاري، بس هلا توفر معي وجبت لك اياها. طب يلا بسرعة. طب استني شوي، بعدين اسمعي، عازمك على مطعم، حجزت لك مطعم. بافلو؟ دايما بافلو؟ طيب انا بعرف انه بافلو اكل كثير زاكي، بس دايما بافلو، خلينا نغير. لا ما بديش اغير انا. ولك عازمك على مطعم كثير بتحبيه. ايش؟ بسرعة احكي ايش؟ انا بس ما بقولش اللي عند بافلو. انت ليش معصبة؟ طب يلا بسرعة احكي لي. عازمك على مطعم النمور المكسيكانية. النمور المكسيكانية؟ اها. عم تستعرفني عشان اسم ابني نمرة ومن المكسيك؟ وشو يعني؟ انت بتستعري بحالك انك مكسيكية؟ شو نسيت حالك لما تكون ايام لما كنت تكون مكسيكاني؟ لما كنت من المكسيك وجبت لك لهون، صح ولا لا؟ طب خلص بدي اورجيك الهدية. يلا فرجيني اياها. هاي هي الهدية. wow مكبرها. كثير حلوة، رح تكيفي عليها. شو فيها؟ شوفي افتحيها. ذهب؟ لا شوفي شوفي انت ايش فيها. ايش رح كثير يعجبك ونفسك فيه من زمان. بنية فوق. كيف عجبتك؟ لا اله الا الله. ايش افهم من هاي الحركة يعني؟ ايش افهم من هاي الحركة؟ يعني انت ما بتفهم؟ وطي صوتك ولا كلمة بدي اسمع منك، وطي صوتك. ولا كلمة بدي اسمع منك. ولا كلمة بدي اسمع. وقتك انت ترن هلا. هلو هلو، مرحبا، معك احمد سلطان من بافلو Wings and Rings. الف مبروك، ربحتوا معنا في مسابقة Spotlight on Talent في الموسم الثالث. اكيد حابين تعرفوا شو الجائزة اللي ربحتوها. شيك بقيمة $700 وكمان two tickets على تركيا لتاخذ المادموزيل سهى وتمضوا احلى الاوقات في تركيا. شكرا كثير. لا مستحيل.